Okay، السلام عليكم شباب، فيديو جديد من قناتي Gaming ملك الالعاب. اليوم فيديو جميل جدا عن محاكي محل السيارات. شباب، اليوم هذا الفيديو، طبعا شو اسمه، اسف الغيبات، لكن غايب طبعا لأن ما ادري اصلا، فيديوهات تتصور وبعدين تنزل بعد فترة جدا طويلة من تنزيلها. شباب، آسف لأن كنت هاي الفترة جدا مريض. هاي الفترة أنا مريض دا أصور بيها، هو يوم 28، ما أدري 29، مريض ومراجعات ومستشفيات، فما يحتاج ما هقول هواية وهيجي وهيجي، بس هقول لكم شباب، اشتركوا بالقناة إذا ما عليكم أمر. يلا خلنا نروح للحي نشتري أول سيارة عنا. يلا شغل الحي، هروح ب20 دولار. وصلنا، نروح ندور لنا على سيارات. مأشرنا هناك على مكان سيارات بقى، أعتقد مال غراض هاي تطوير غراض. هاي سرعة أسرع بيها، هاي أركض. كيف ما سمعتوا على المعركة؟ خرب إنه والله الأبر وهاي الإعلانات. السلام عليكم خالد، شلونك؟ إيه صديقي، تحتاج إلى شراء هذا السيارة والسعر 300 فقط. أنت ستجد صفقات مثل هذا. لا أريد التفاوض بشأن السعر، اشتري. ها شباب، رجعنا. نحن نقف إلى السيارة التي اشتريتها لمكتبه، ثم اذهب إلى الموقع ال table ونضعها للبيع. اعتمد. يلا لا، يلا، هذه السيارة مدعومة مسبوقة، ما تستاهل أصلا. يلا يلا. يلا شباب، خلينا نروح السيارة. القيادة خايسة، لو مو لازم تضغط الأزرار هنا، لو مزعجة مزعجة كلش القيادة، قرف لعبان روح. لكن نحاول أكمل بيها، نحاول أكمل بيها. يلا خلينا نروح. شوف شلون امشي. Okay شباب، صفحة انترنت ليش البيع بيع 2300 دولار نحطها 2700 دولار. عايز البيع، شلون اطلع هسه؟ شباب، اسوي شغلة واجيكم، اصبروا لي هسه اروح اسوي شغلة واجيكم. ها شباب، رجعنا بعد فريمات، 120ات كيف يريد صاحب هذه السيارة حقا سعر فقط 2000، لا تفوت الفرصة. طير انشب، يلا لا تبقى زايد. شنو ما فوت الفرصة؟ يدي اشوف يمكن هذه. انا. خل أشوف ذاك الأخ. شباب، اشتركوا بالقناة، والله خبصتوني. الأخ ذا مزعج، هذا شو تصور ويومية ولا نروح. استغفر الله، شنو هذا؟ اللغة تعرفون، لا نروح يصير ويانا. يلا نسوي يوتيوب فيديوهات. تعرفون اليوتيوبرية دمار عليهم. تعرفون هاي الألعاب جدا مزعجة بالنسبة إلي، تأثر علي لأن ما أحب ألعب بها. على هنا أتوقف هاي الألعاب، بس هاي الألعاب نقول مثل المشهورة، هي تقليد للمشهورة، بس شو تسوي؟ انت ما عندك شي تقدر تجيب المشهورات، فلازم تجرب التقليد الرخيص. والله حلو لو أعرفها بسعر هيجي أغلى. يلا شلون أطلع؟ ما هو أصعب رب هاي الإعلانات الزربة. إذا كنت ترغب في إصلاح المركبات هتكون. يلا شباب، اشتركوا بالقناة. ليش شنو؟ ليش ما تشترك؟ ايش بيه بزز؟ احرق حرق يقول بزز. يلا وين نروح؟ حاوية، محطة، حي، مكتب، سوق السيارات. أعتقد الحي، لأن أنا أصلا مو قد سوق السيارات. قال السوق. احنا هنا كم عندنا؟ 7000 دولار و821. خلينا نشوف هاي بيش هاي السيارة. سعر 8900. خلها أحاول أواسيها، سووا مساواة، مساواة. شاهد الأب ما سوى سالفة فيديو تموت. شباب، اشتركوا بالقناة. آخر طبعا إذا أكو أصوات مزعجة، بس شو تسوي؟ قاعد بالهول أصور من الصباحيات. شوف ب8:15 دا أصور وإحنا نايمين. هلا أخي، السيارة بيش؟ 39,000. يعني إيش كان هسه أشتريها؟ لا، السيارة أعتقد أغلى من عندي فلوسها. ما عندي فلوسها. يلا وقف. يلا هاي بيش السيارة؟ 10,000. ها شباب، رجعنا. اشترك بالقناة. ليك ترى تصير مو خوش لو ما تشترك. خلينا نشوف هاي السيارة بيش هذا ام علي؟ 7000. اشتريها. يلا نشوف ايش فيها السيارة. لوحة السيارة والله كلشي ما بيها. لك صفقة تفليش. يلا نخلص صفقة. سوي نروح. أقول لك أوقف، وين أروح؟ أروح أوقف حجي أوقف. شلون أروح المكتب السيارات وأنا ما عندي؟ إيه، أروح أدور. هذا الخير هذا. يلا شباب، اشتركوا بالقناة. آسف أنا بجيت ما حكيت، كنت بركز شوية. شباب اشتركوا بالقناة. طبعا السيارة هواي انضربت. يابا السيارة، سيارة اريد سيارة زينة. طبعا هاي اشيل هنا قمامة ما اوديها. شباب اشتركوا بالقناة. شنو شكو؟ وربه كان هنا يوديني يفتح لي الحاسوب. عبقرية اللعبة هاي. يلا شباب اشتركوا بالقناة. أول سيارة عنا. شباب شلونكم؟ يلا اشتركوا بالقناة حبايبي، نموت نشتغل سيارة أقوى. بيها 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 8500. راح على البيع. أوف من السوالف. شباب اشتركوا لنا بالقناة. نشوف يمكن نكون من العالم. المكان مغلق، شلون افتح المكان؟ اي عرفت. افتح المكتب. يا هلا يا هلا، وين الشراية؟ وين العناتلة؟ ترى يلا يا معودين، خلينا نجيب كم فلوس، ترى ما عندنا فلوس. نروح هناك. حبيبتي ابقى هناك انتي. يوم 23/20. باوي. يلا يا ولد، وين الشراية؟ وين العيالة؟ وين الشغالين؟ يلا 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 يلا، وين العيالة؟ خلي يجون يشترون. باع الشراية يابا، خوش شراية. اقولك شو هاي السيارات رجعنا. اقولك تحدث لها 8500. ستسحب. أنا السعر مقبول بالنسبة لي، سأخذ. أبى أشوف هاي مرة ثانية. هلا بالكشاخة، هلا بالكشاخة. إذا كانت 8000 لا مانع. انتي ما أخذتي استوج، بس انتي مو العرض الأول. إذا كنت تشتري أشتري JCB. بيع.